عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه مطبخ حلويات شوشيتا. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد مع وصفه جديده. اليوم ان شاء الله جيت نحضر معكم سلاطه كتجي رائعه بزاف، مكونات جد رائعه سهله في التحضير، متناول الجميع. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. المقادير ديالنا غادي نحتاجو اول حاجه غنبداو بمايونيز. غنحتاج الملحه، الخل، غنحتاج نص كاس د الحليب، نص كاس ديال الزيت، جوج فرماجات مثلث. هنا في مولينيكس ديالنا غادي نحتاجو كاس ديال الحليب مع كاس ديال الزيت، نحتاج نص كاس ديال الخل ابيض، قليل من الخل الابيض. نحتاج هنا فرماج مثلث جوج، نحتاج الملحه، غادي ندير واحد شويه ديال البزار تعطي واحد النسمه زوينه للمايونيز ديالنا، تيجي لذيذ. هنا غادي نحتاج شويه ديال الكمون، نطحن كلشي مزيان حتى ينسجم لينا العناصر ديالنا. نتوما كيما كتشوفوا كنطحن حتى تتولي لاصوص ديال المايونيز ديالنا كتولي زوينه بزاف. الا بيتوها تكون جايه شويه ما طحنوهاش بزاف، وإلا بيتوها تكون ثقيله خاصكم تطحنوها شويه على حسب. الا بغيتو تزينوا بلاصوص ديال المايونيز تقدروا تخلوها واحد شويه، ما طحنوهاش بزاف، تقدروا تخلوها هي واحد شويه جايه باش تقدروا انكم ديروا بها خطوط فوق لي سالاد. درت واحد شويه ديال الربيع كما قلت لكم، كندير نسمه المايونيز ديالي. بالزعتر هانتوما كما كتشوفوا هو المايونيز ديالي واجد باش نحضر به لي سالاد ديالي. نتوما شوفوا كيفاش كيجي رائع ولذيذ بزاف. هنا عندي مقاونيه سلقتها بشويه الملح والزيت، عندي بطاطا، عندي البابا، بيضه، عندي هنا خيزو قطعتو قطعات صغيورين، عندي جلبانه، عندي اللوبيا، عندي خيزو، عندي هنا لسان الطير، عندي الربيع، عندي الذره، عندي مايونيز كما كتشوفوا، عندي هنا دانون الصوص اللي ما كيبغيش مايونيز دانون الصوص. هنا عندي لسان الطير، غنضيف معاه شويه ديال الربيع، داك خيزو مقطع قطعتو قطعات صغيورين بزاف باش يعطي واحد اللون زوين في السلاطه ديالي.
هنا درت شوية ديال الربيع، توابل الربيع، الكمون، ملحة، نضيف المايونيز ديالي، ندير 2 معالق، الذرة غنضيف 2 معالق، على حساب الاختيار ديالكم. الكل مزيان حتى تنسجم العناصر ديالنا، نخدموها مزيان. غادي نديرها في زلافة باش نزين الطبق ديالي نتاع التبصيل. كتشوفوا درت 2 زلافات زوقتهم في الطبسيل ديالي. هنا درت دوك الجيبات تا مسلقتهم مع شويه ديال الملحه، غنضيف معاهم الجلبانه فوارتها، شويه ديال الربيع، غادي ندير شويه دانو مسوس، البديل تاع مايونيز. الا ما عندكمش مايونيز تقدروا ديروا دانو مسوس تا هو تيجي رائع وزوين بزاف، تيجي لذيذ. درت بيضه كيتها كاكا رقيقه تجي تي زوينه بزاف في الشلاضه ديالنا، كتجي رائعه. تيكونوا هكا الالوان مختلفه كيجو رائعين بزاف. نتوما كيما كتشوفوا حكيت البيضه ديالي، سلقتها حكيتها، تقدروا باش تقدروا تزيدوا شويه د المايونيز الا بغيتو، الا ما بغيتوش تقدروا تخلوه غير دانو مسوس تا هو يجي زوين ولذيذ مع السلطه. 2 معالق د مايونيز، 1 معلقة
نضيفها وحدة الأخرى. نتوما على حساب الديكوراسيون ديالكم تقدروا ديكور التبصيل ديالكم كما بغيتو. هو الشكل ديالنا كما كتشوفوا. دابا غادي نديرو بطاطا درتها شويه د الربيع جلبانه، ودابا تبقات ليا ديك شويه البيضه حكيت عليها البيض مسلوق بحال هكا تتجي حتى هي في المذاق زوينه. مع شويه ديال الذره المايونيز كتجي رائعه. هنا خيزو ديالنا درت معاه شويه د اللوبيا وشويه د الجلبانه مايونيز الربيع التوابل ديالنا. هنا كما كتشوفوا انا كملت البلا ديال السلاطه ديالي. هنا زينتو بالفرماج موتزاريلا والزيتون مقطع خضر. هانتوما كما كتشوفوا زينت الجوانب ديالي بفرماج. تقدروا ديروا فرماج، تقدروا تقطعوه، تقدروا تخلوه هكا محكوك، تقدروا ديروا مربعات وتحطوه فوق السلاطه ديالكم على حسب الاختيار اللي بغيتو. انا عجبني ندير ليه بحال هكا حيتاش مايونيز ديالي ثقيل. وهذا هو الشكل النهائي ديال السلاطه ديالنا. نتوما شوفوا كيفاش كتجي رائعه ولذيذه. زينتها بطوماط سوريز بحال هكا. نتوما درت ليه الزيتون كتجي رائعه بزاف، فوائد زوينه بزاف وصحيه. كنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى ان الفيديو ديالكم ديال اليوم يعجبكم، وما تنساوش التعليقات واللايك.